اللهم صل على محمد وآل محمد. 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 يا رب صل على محمد وآل محمد. ولوزیزان دعای توسلش تلاوت کرو. اسپیز خدای سن شکر کرن ادا. تکیز خدای چیس ویز ویز توفیق کرن اتا. ایمن محافلن ایمن مجالسن هند سز کرنوک. ایتیکن چیز خدای نازد توفیق کرمت اتا. یہ دعای توسل تلاوت کرو. زاننت ملوک یمویم دنیا تشریف نیو. اسپزیات وقت اس قدر کرن. یہ وقت غنیمت زانن. والعزیزان یہ دعای توسل پرو. آج شب جمعہ شب دعا شب مغفرت. انشاءاللہ یہ دعا کی برکت خداوند متعال کرسن تمام حاجات روا. انشاءاللہ یہ دعا کی برکت خداوند متعال بخش تمام بیمارن شفا. بسم الله الرحمن الرحيم. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك نبي الرحمة محمد صلى الله عليه وآله. يا أبا القاسم يا رسول الله يا إمام الرحمة يا سيدنا ومولانا. إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا. يا وجيها عند الله اشفع لنا عند يا أبا الحسن يا أمير المؤمنين
يا علي بن أبي طالب يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا فاطمة الزهراء يا بنت محمد يا قرة عين الرسول يا سيدتنا ومولاتنا إنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيهة عند الله اشفعي لنا عند الله يا وجيهة عند الله اشفعي لنا عند يا أبا محمد يا حسن بن علي أيها المجتبى يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيه عند الله اشفع لنا يا أبا عبد الله يا حسين بن علي أيها الشهيد بكربلاء يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجه واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجات يا وجيها عند الله اشفع لنا يا أبا الحسن يا علي بن الحسين يا زين العابدين يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا اشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين جاتنا يا وجيها للذال اشفع لنا يا
أبا جعفر يا محمد بن علي أيها الباكر يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يديه تنا يا وجيها للدار اشفع لنا يا أبا عبد الله يا جعفر بن محمد أيها الصادق يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا واستشفعنا بك إلى الله وقدمناك بين يديه جاتنا يا وجيها للدار اشفع لنا يا أبا الحسن يا موسى بن جعفر أيها الكاظم يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إلا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك تنا يا وجيها لله اشفع لنا يا أبا الحسن يا علي بن موسى أيها الرضا يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا واستشفعنا وتوسلنا بك وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجه عند الله اشفع لنا يا أبا جعفر يا محمد بن علي أيها التقي الجواد يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا بك إلى الله وقدمناك بين يديه يا وجيها عند الله اشفع لنا يا أبا الحسن يا علي بن محمد أيها الهادي النقي يا ابن رسول الله
يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك يا وجيها لدى الله اشفع لنا يا أبا محمد يا حسن بن علي أيها الزكي العسكري يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وسيع الحسن والخلفاء الحجة أيها القائم المنتظر المهدي يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاج يا وجيها عند الله اشفع لنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وأعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا سادتي وموالي إني توهجت بكم أئمتي وعدتي ليوم فقري وحاجتي إلى الله وتوسلت بكم إلى الله واستشفعت بكم إلى الله فاشفعوا لي عند الله
واستنقذوني من ذنوبي عند الله، فإنكم وسيلتي إلى الله، وبحبكم وبقربكم أرجو نجاة من الله، فكونوا عند الله رجائي يا سادتي يا أولياء الله. صلى الله عليهم أجمعين، ولعن الله أعداء الله ظالميهم من الأولين والآخرين. آمين يا رب العالمين. اللهم